شو هالتخبيص اللي عم بسمعه هاد؟ شو جوزه ما جوزه؟ لك طول بالك، هيك ام سعيد اقترحت علي. حكي فاضي. هي وحده ما بترد لك الخير مرت عمي. مرة رفيقتي الدرية قالت لي انه في وحدة جوزت جوزها عم من كثر ما فاع وضاع. هلا انت من كل عقلك عم تحكي هالحكي؟ دخلك كان بعد جواز؟ لك صار ما في اروق منه مثل السكرة. قولي هلا هلا بجوزه قبل بكره. مرت عمي انت عم تجيبي الدبلة كرمك ها؟ مزبوط كلام هدى يا خلصي ستي عليك. تفضل. ما شاء الله ما شاء الله، الكل مجتمعين. يا الله يلعي قلبكم، شو عم تحكوا؟ شو عم تسرسروا؟ شو عم تسرسروا؟ لك بناموا فيه بشوفكم مجتمعين، بروحوا بيجي بشوفكم مجتمعين، لا تقولي لي ما طبختوا. يا ابني نحن ما مجتمعين، امي واختي هن المجتمعين، بس انا ما دخلنا. لا لا طبخنا لك طبخنا لك وعم نطبخ لك احلى طبخه. يلا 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 ليكني رايحة. هو انت شو عم بيصير بهذا البيت؟ شو هالفوضى اللي بهذا البيت؟ فرحان وينك؟ وين قهوتي؟ لك وين الفطور؟ وينك يا فرحان؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، شو فرحان بيك؟ يوم خورف لبعد الظهر أنت والمدللة الخانم مرتك علمتك العادة تبعها؟ اللي مخورف؟ ها قول للست غيداء، لك المجنني النياطة تبعك. علي الحرام كأني مخلف على زول مو مخلف بنت والله. صلي على النبي يا ابن عمي، الله يرضى عليك، شو بك؟ ما خليت حدا من شرك واحد واحد. هلا بنعمل لك احلى فنجان قهوة تروق دمك وفطور كمان. يا ابي انت من يوم ما تركت الشغل صاير خلقك ضيق وما عم تتحمل حدا، وحد الله. ايه والله يا عمي كنت اروق من هيك، كأنه الشغل بيواتيك اكثر يا ابي. ايوه يخلع حالك هيك. انا اشتغلت كل حياتي بالفلاحه وغيرها لحتى لبيكم وشوفكم كبار، ولما صرتوا كبار ما شفت لا خير منكم ولا شيء، وبدك يعني اشتغل بعد العمر؟ طول بالك يا رجال، مو قصده مو قصده. ليكو ما بدي هالفوضى، انضربي، روحي جيبي لي فطوري، حطوا لي القهوة، يلا كلكم علي. يلا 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 بسرعة يلا. ايه والله مو معقول هيك مرت عمي، لك كل يوم بننام على البهادل ونفيق على الخنايق. من يوم ما ترك الشغل بالمحل وهو صاير واحد تاني. قسما بالله لو جايب لي ضرة ما بتنكد علي مثل ما عم ينكد علي هو، لك شو صار له والله ما بعرف، لك وقت كان يروح على الشغل يروح رايق ويرجع رايق، انت مساكت. لك يا فرحان وين كان؟ لك وينك يا فرحان؟ وين المناشف؟ وينهم؟ ولا هيك منطيلس وما بيهمنا؟ قاعد يا عم تلعي انت وبنتك وكنتك. يلا يلا ابن عمي مشان الله ما تاخذني سامحني. يلا بوظت، متت من بردي هون بالحمام وانتو بدكم قص لسان على الثرثرة. ايه مو طيبة الشاي، مين عامل الشاي؟ فرحان مين عامل الشاي؟ مو طيبة. أنا عمي، ليش شبهها ولا مو مقصرة لا بالشاي ولا بالسكر؟ لا هي الشاي مو طيبة، بعدين شو صاير لك أنت؟ لما اجيتي لعنا وانضرب على قلبه وفرحان وتجوزك ما شاء الله حولك كنتي تعملي شاي ما في أحلى منها، هلا هات إيدك والحقني يلا ليكي تعي دوقيها. شو؟ وين يلا السلامة؟ رايح تطبطب لها؟ مرتك ما عاد عم تعرف تعمل كاسة شاي. الرجال يخزي العين، روح طبطب لها، يلا. لك شبك يا رجال شبك، ليش هيك عم تكسر بخاطرها وخاطر ابنك؟ شو صاير لك؟ حبيبتي انتو صايرين كلياتكم عجينة وحدة، عجينة وحدة ضدي، ايه نعم ضدي، بس هي تربايتك، تربايتك يا خانم. صاير نار وبارود، انت عم تكره اولادك فيك، لك شو صاير لك؟ روحي من وشي، روحي من وشي، عم اقول لك روحي من وشي. غيداء، يا غيداء وينك يا غيداء؟ تعي ساوي لي شاي. وهلا شو بدك تعملي يا ام فرحان؟ والله قصتك بتحط العقل بالكف. والله ما بعرف، والله ما بعرف يا ام سعيد، حجن، حاسه حالي رح اجن، مشان هيك اجيت لعندك، لاقي لي حل. لك يا ام فرحان، رجال كان عقله معه وعين الله عليه، فجأة طق عقله، برأيك شو بده؟ شو بده؟ جوزيه، جوزيه وحدة صبية، بترتاحي من عصبيته وبيرتاح راسك. لا يا ام سعيد، هلا بعد الكبرة جبة حمراء. كان بعد جواز؟ لك صار ما في اروق منه مثل السكرة. قولي هلا هلا بجوزه قبل بكره. مرت عمي، انت عم تجيبي الدبلة كرمك ها؟ مزبوط كلام هدى يا عمو. خلصي ستي عليك. تفضل. ما شاء الله ما شاء الله، الكل مجتمعين. يا الله يلعي قلبكم، شو عم تحكوا؟ شو عم تسرسلوا؟ شو عم تسرسلوا؟ لك بناموا فيه بشوفكم مجتمعين، بروحوا بيجي بشوفكم مجتمعين، لا تقولي لي ما طبختوا. يا ابي نحن ما مجتمعين، امي واختي هن المجتمعين، بس احنا ما دخلنا. لا لا طبلة طبلة طبخنا لك، طبخنا لك وعم نطبخ لك احلى طبخه. يلا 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 ليكني رايحة. هو انت شو حلزونتي؟ ما بدك تساعدي امك؟ كان عيوني. لقيت لك بنت صبية وأرملة وما عندها أولاد وراح تطق على ما تتجوز. هلا درتي درتي وما لقيتي لي غير أرملة؟ لك ايه أرملة، بس لا تنسي عندها بيت بيقدر جوزك يسكن عندها. ييه إذا هيك كتر ألف خيرك، مهم ارتاح منه. المهم هلا أنت فاتحتيه بالموضوع. الله وكيلك يا ابن عمي، أنا هالقصة على قلبي أحلى من العسل. شايف مرت عمي شو بتحبك؟ ايه والله فضلتك على حالك. ايه والله يا يابي، يعني امي عم تضحي كرمالك وكرمال سعادتك وكرمال راحتك. تخيل انه هي عم تجيب ضرة لحالها، لك في مرة بتقبل تجيب ضرة لحالها؟ صبية حلوة وصغيرة، هلا هي صحيح أرملة بس مو مختيارة مثل أمي. ورصاص وليه؟ هلا انتو عم تحكوا عن حقها عن حقها ولا فاضيين وعم تلعبوا بعقلي؟ قولوا لي عم تحكوا عن حقها؟ لا يا ابن عمي الله يخليك، إذا مالك مصدق هلا أنا رح أحمل حالي وروح لعند أم سعيد ونطلب لك إياها رسمي، أنت بس وافق. وافق وافق يا أبي وافق. اسمع مننا يا أبي وافق، القصة ما بدها تفكير بالمرة. إيه عمي. لا إذا أنتم مجتمعين ورأيكم إنه اتجوز نتجوز، أنا ما بخالف الجماعة، أنا مع الجماعة. إن شاء الله ألف مبروك. مبروك يا أبي. يا أبي مبروك. زيادة الخير خير. وهي زلغوطة. بس فرحان فرجيني هالضحكة يا أبي، وافقت وافقت. إن شاء الله ألف مبروك. إن شاء الله مبروك. مبروك مبروك، ان شاء الله جواز الدهر يا أبي. امين يا رب. امين. مو حلوة النكتة؟ يبعث لك الهنا، يبعث لك الهنا. شو حكياتك زراف يا ابو فرحان؟ لك انت لنية اللي دخيل قلبه انا دخيله. بتعرف شو؟ نيالا ضرتي فيك، نيالن ولادك فيك. لك انا مستغربة كيف انه ضرتي قدرت تتخلى هيك عن جوهرة مثلها. يبعث لهم حمى، يبعث لهم حمى واسمي جاج الملو دواء. لا لا، هن كانوا يعصبوني، بيشوفوني رايق ومصطهج ومروق هيك وعم تخيل شغلات حلوة كثير، فجأة الواحد منهم بينكشني، بصير مثل الدبور المغبر، ما بعرف شو بسوي، بعصبوني. والله العظيم ما إلهم حق. ابن عمي رح شوف مين. ايه انطرني. يا اهلا وسهلا بطرقي. كيفك يا يبعث لكم وسم الدجاج الملو دواء. لا لحقني.